السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أبدأ بالصلاة والسلام على رسول الله الحبيب وعلى آله وصحبه أجمعين. اليوم إن شاء الله غنديكم معايا في واحد الدويرة في السوق ديال القريعة، واحد السوق اللي كبير ومعروف وكيجيو ليه الناس من جميع أنحاء المدن، لأنه سوق كبير وكيتوفر على أي حاجة بغيتوها، سواء أواني أو زرابي أو طلامات، البال، الحوايج الجداد، يعني أي حاجة. في حوايج كثيرة متنوعة، وما نساوش النجارة وداكشي ديال les meubles، ماريوات وطبالي وستادر و les canapés وكلشي. المهم هنايا بديت في واحد الجولة في المحلات ديال التريات، كانت خاصني واحد الترية ودرت هاد الجولة هادي، وقلت علاش ما نشاركش معكم هاد المناظر الزوينة. كما كتشوفوا هنايا مختلف انواع التريات، يعني الكبيرة الصغيرة اللي كتلق المناطق يعني البلايص كبيرة بحال الصالون وهذا اللي كتلق les couloirs والبيوت الصغار بما فيهم بيت الجلوس، بيت النعاس، يعني تريات اللي متنوعة وجميلة جميلة بزاف، وعجبتني وقلت نصورها وبقى معايا. نتمنى ما تملوش ويعجبكم هاد المناظر هادي، بصراحة كيثيروا الانتباه وكيعجبوا الناظر وكتحيروا في الاختيار. هاد التريات هادو كما كتشوفوا صغار، كيجيو في بيوتا صغارين، كيديروا 200 درهم، مع هادي اللي فيها 3 البولات صفرين، هادي اخرى بحالها فيها 3 بيضين. كاين تريات متنوعة كثيرة تبارك الله، موجود فيها الخير، سوق كبير بزاف. هادي فيها جوج الاشكال، فيها الضوء الابيض وفيها الضوء الاصفر، يعني فيها جوج الالوان. هادي موديلات جديدة كيف كتشوفوا، راه حداها اللي بالاصفر الخطوط ديالها كتبان بالضوء الصفر، واللي من وراها حتى هي شكل اخر. هنا السيد راه كيشرح ليه وكيوري ليه الاسمنه ديالهم. وكاين هادو التريات ديال الصالون، بالنسبة لهادي كدير 700 درهم هي اللي وهاد الاخرى حتى هي. هادو كاملين كيتراوحوا ما بين 700 درهم حتى 900. يعني شفتوا تبارك الله المنظر ديالهم زوين، كيلمعوا ملي كيكونوا جداد. هاد المدوره هادي اللي كتشوفوا قال لي 1300 درهم، هادي اللي فيها هادوك سميتو خارجين، هادو ديكورات وحدين اخرين اللي كيجيو على شكل كره وفيهم هذوك الدوارات بال doré، يعني مذهبين، حتى هما كيديروا 200 درهم او لا قل هكاك. كاين اللي كيقول لك 200 درهم، كاين اللي كيقول لك 150 170. المهم كيختلفوا على الشكل، على اللون ديالهم وحتى الحجم. كاينه هذه هي اللي قلت لكم قال لي 1300 درهم، كبيرة فيها جوج الاحجام، فيها 50 وفيها 60 على حسب مساحة الصالون اللي عندكم والعلو. كاينين هادو اللي هابطين بهذا الشكل هذا بداك العكيك ديالهم. كاينه هاد الاخرى هادي دايرة 700 درهم، المهم ما بين 700 800 900، لان فيها جوج العبارات، فيها 50 و 60. هاد الشكل عاد خارج جديد، فيها دوك بحال العروشه خارجين وفيهم داك البولاس ديال الكريستال الصغارين. هي هادي شفتوا كيف كتجي الشكل ديالها بحال العروش اللي خارجين من شي شجرة. الشكل ديال هادي عندها شكل كروي. هنا عاود مشيت لمحل اخر كنشوف عاوتاني اشكال اخرى جديدة مختلفة. وكيف كتشوفوا هذا الشكل اللي وريتكم ها هو كاين هنايا منتشر بزاف، لانه كما قلت لكم شكل جديد عاد خارج. الاشكال اللي صغيرة شوية moyenne اللي دويت لكم عليها، هذه اللي وريتكم قبيلة قلت لكم 200 درهم. ها هو الشكل ديالها اللي كتجي في مساحة شوية صغيرة ماشي صالون، كلهم هادو اللي فيهم هاد الدوائر هادو اللي وريتكم، هادو اللي هابطينها بهاد ال support فيهم مدورين، حتى هما كيجيو في مساحات صغرى اللي فيهم ضوء ابيض والضوء الاصفر. كتجي راقية في المنظر ديالها وغزاله، ملي كتشعل الضوء كتعطي واحد المنظر رائع، كتجي زويونه. كلهم هاد الاشكال اللي كتشوفوا ديال مساحات صغرى حتى لهنا ثاني. دائما كنلقاو هذا الشكل تقريبا عند جميع المحلات، ملي كتكون شي حاجة عصرية موديل يلاه عاد خرج جديد تقريبا كنلقاوه في جميع المحلات. وهنا نعاود نضرب واحد الدويره في جهة الطلامات، كان خاصني شي حاجة، واحد الاخت ديالي سخرتني كان خاصها شي حاجة خدات من هنا، مشيت كنقلب لها mais ما لقيتش لها، قالوا لي الثوب كيخرج من الشركة كيدير واحد عام اولا عامين ما كيبقاش كيتقاضى. المهم انا ما عجزتش بقيت كنقلب، واخا قالوا لي ما كاينش، كنقلب حتى لقيت واحد قريب ليه كما كتشوفوا، هذا فيه ال gris، هذا داخل فيه ال marron، يعني قريب ليه شوية. واللي بقى معايا حتى لهنا كنقول له شكرا ومرحبا بك، والى فيديو القادم ان شاء الله.